اركب اركب لا لا داخل ما داخل. بركب والله بتضارب معهم سري يا عمي وحش هيمة ايوه اورك بس معانا من قد انا انا شفت ايم قسم بالله ما شاء الله نوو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 
سلطان والله يا اخي سلطان لا من جاتك والله صمك والله ايش صار؟ سلطان بالله سلطان حلفت بامك والله سلطان تعال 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 تعال